رجعنا معكم وبدنا نرحب بضيفنا الخوري جوزيف سلوم خادم رعية مرفوقة بغدير. بقول لك صباح الخير أبونا وصوم مبارك ومقبول. صباح النور زهور وكل مستمعينا ومشاهدينا، والله يبارككم وصوم مبارك. امين يا رب. نحن اليوم حبينا نضوي من هالباب الواسع اللي بدنا نفوت فيه، مع انه بده مجهود كتير كبير وبده مثابره واجتهاد من قبلنا كمؤمنين اليوم لنقدر نمشي هالمسيره، مسيره الصوم الكبير، وحسب توصيات الكنيسه ايضا انطلاقا من رساله غبطه ابينا البطريرك. قد اليوم فينا نمشي هالدرب ونحن معتمدين على هالنقاط اللي تحددت، والغبطة أبينا البطريرك رجع فيها للعهد القديم، يعني حكي واستشهد بمحطات بمسيرتنا نحن كمؤمنين كشعب الله المختار، كمؤمنين كمسيحيين بالعهد الجديد اليوم وبالألفية الثالثة، بظل الوباء، بظل الكورونا، بظل كل المعلومات المضللة مثل ما سمعنا بالأخبار مع ريتا. قديش في من معلومات مضللة اليوم عم تاخدنا على مسارات جديدة، وفي ناس عم تسعى وعم بتبادر وعم بتحب، وفي مثل الأب اللي كان عم بالأخبار حتى عم تحكي لجائزة نوبل للسلام. قد ايه نحن اليوم ناس عن جد عم نعمل فرق بهالعالم وعم نشهد لإيماننا من خلال كل شيء عم نقوم فيه. بداية أنا بدي أقول لك نحن لنا شي سنة وشوي بحالة صوم. نعم. يعني لما الإنسان بيضل قاعد ببيته وما بقى يعني عم بيروح على مطاعم ويعمل كل ما، هيدا كمان نوع من زهد. نحن بحالة صيامية، يعني جائحة كورونا حطتنا بغير قصد، حطتنا بحالة صيامية. يعني مشان هيك شو الحالة الصيامية؟ حالة بترجع بترتبي بيتك الداخلي، بترجعي بتعطي أولويات لكتير أمور. وهالزمن هيك زمن غني، زمن فيه نعمة، زمن فيه خصوبة. مشان هيك بقول هالزمن كتير حلو، بس إذا بينقرأ على نور الفصح، لأنه عم نعيش بعالم صار كأنه عايشين قلوبنا، يعني كأننا عايشة على عرش من جليد. يعني كل شيء بارد، كل شيء مخربط بهالدنيا. ننتظر نار الفصح لحتى ترجع تحيي هالإنسان يلي مسقع، صار بارد، فزعان، بقلق، بخوف، بعزلة، بكل الشغلات اللي عم نعيشها، بالتحديات العصر يلي عم نعيشها، تحديات جائحة كورونا. هي تحدي العصر، أزمة العصر، كأنها فضحت العصر، فضحت البشرية برمتها. القطاع الطبي الصحي التمريضي بكل العالم، يعني قديش كان بجهوزيته قادر يواجه هالفيروس بحجمه الصغير. بنحكي عن هيدا الموضوع وبنقول نحن اليوم وين صرنا وشو عم نعمل، قد ايه عم نسعى بإنسانيتنا إلى الأمام والتطور في الحب. صح. مثل ما قالنا البابا فرانسيس حتى برسالته. 100%. أنا بشوف تناقضين. بشوف من ناحية قبل كانت هالبشرية ماشي ركض وسرعة، دورنا هالمعامل، دورنا هالدنيا. يعني بس تصوري معنا عندك 4 ملايين و200 مليون نسمة بال2018 كانوا بالطياراتهم. يعني العالم فوق، العالم راكد، ما بيغفى، ما بينام، اجتماعات. اجت هالجائحة عاد ارتاح شوي. ومن هوني أنا بقول الأول أزمة عنا إياها، ما صرفنا مال على الأبحاث العلمية الطبية، مشان هيك فضحتنا كورونا. هلأ رجعت العالم كله والبشرية كلها من أمريكا لغيرها تيحطوا 38 مليار دولار اليوم لحتى للأبحاث. هلأ وأنا بعتبر جهود الباحثين والعلماء والأطباء أنا بنحني قدامها، يعني بظرف كتير سريع رجعوا عملوا شيء. هيدا اللقاح الموجود هو الحل هلأ الأنسب، بس ما فيجي ما أقدر العلوم والعقل الذي يعمل وجهود البشرية، تضامن سياسيين كل البلدان. هيدا بدنا نقرأ كمان بإيجابية ونروح نطلع له بإيجابية كمان. نعم. فنرجع على أرض الواقع. صح. وكيف عم نعيش نحن كمؤمنين اليوم هالصوم الأربعين اللي بكنيستنا انوضع بفترة معينة لنكون نحن عم نتحضر. بيكون عنا مرحلة فيها نوع من تنقية الذات، من العمل على إزالة كل الشوائب الموجودة فينا، لأنه نحن بالنهاية بشر وضعاف، وقد ايه بمسيرتنا بدنا نضل عم نشتغل حتى لو كان عمرنا امتد لحدود 100 سنة وأكثر،
بس نحن بسعي دايم. صحيح. أنا الشيء اللي بفكر فيه زهور باختبارنا، الصوم هو اختبار، مسيرة. يعني في علامة خارجية امبارحة أعلناها قدام كل الناس، ذرينا الرماد على رؤوسنا. نعم. علامة خارجية، بس لن توضع إلا إذا كان الإنسان تائب. مشان هيك العنوان الكبير، التنقية، عنوان الكبير بالصوم هو التوبة، هو العودة للرب. مثل ما بيقول بسفر يوئيل: ما تخزقوا تيابكم، خزقوا قلوبكم، رجعوا جددوا حياتكم ومسيرتكم، لأنه الله ما بده قلب قاسي، الله بده قلب بحب، بيشبه قلبه، وفق قلبه. مشان هيك شوفي التفسير اللي هيك امبارح كنت عم بتأمل فيه. على جباهنا من نحن وصغار مسحنا مسحة أبدية، هو خيار السماء، خيار الأبدية، إنه أنت ممسوح في رائحة الميرون، أريج ميروني يسوع المسيح على جبهتنا، وهيك بعلي راسي لأني أنا مخلص بالرب يسوع. لكن هالشي اللي وضعته على جبهتي أنا وصغير رجعت مرمغ، جبهتي صارت بالتراب بكتير من الأوقات، بأوحال الخطية، بجاذبية الأرض، بكتير شغلات. شو عملنا؟ شو بنعمل كل سنة؟ بنذري الرماد حتى نرجع ننقي هذه الجبهة اللي فيها ضعف، فيها أخطاء، حتى سنة بعد سنة وجيل بعد جيل ومسيرة، هالمسيرة هيك ترجع توصلني لحتى يوصل جبيني أنا يتكلل بالمجد بالقداسة، لأني أنا مني مختار كي أكون أنت من التراب وإلى التراب تعود. أنا بدي أرجع لخيار الأبدي. هي مسيرة خارجية، أما المسيرة الداخلية مسيرة توبة على نور القيامة، على نور الفصح بمعية المسيح. فأنا أدخل في هذه الصحراء كي أكون وحيد مع هذا الوحيد الذي هو يسوع المسيح. هيدا اللي بتتخلي بتزهدي بالدنيا كلها، ما بقى في شيء له قيمة إلا وجه يسوع. مشان هيك بتطلعي لذراعي يسوع المعلق على الصليب، وبتاخدي منه، بتنهني منه كل ينابيع المراحم وفيض الحب وينابيع الإيمان. هنا تتجدد أمام صليب يسوع اللي هو برفقتنا في هذا الصوم. ما بعمل صوم هيك عبثي أنه وقف أكل، وصوم مادي كتير عظيم. أبونا بس نحن اليوم عمليا على الأرض، على أرض الواقع، وبيننا كجماعات وجماعة مؤمنين موجودة كل هالأمور. يعني صحيح. ناس مجاهدين ماشيين بهالدرب وقابضين جد، صح. ناس لا مبالين ومش فرقانة عندهم، وناس بالشكل وبالمظهر. بنحكي عن الصليب المرسوم على جباهنا، وحضرتك قلت لنتذكر ونرجع هيك نعلي راسنا ونوقف من جديد. إنما نحن اليوم قديه في من تحديات عم بتشد فينا لتحت، عم تنزلنا لتحت، وعم بتوطي لنا رؤوسنا لدرجة يعني صرنا بنسأل حالنا قديه نحن واعيين لهالصليب المرسوم ولقوة هالصليب المخلص، يعني الخلاصية. أكيد يعني من هوني إذا منغيب فكرة الخلاص ماشي ما إلها معنى. ومن هون بتشوفي ناس، أنا عم بعمل قراءة، ما بحب أعمل دينوني، كل واحد عنده مسيرته وعنده التوقيت، لكل شيء له أوانه حتى بحياة الإنسان. مهم نفتح الباب، لأنه أنا قلت له للرب امبارحة إنه أنا أفتح بابي لقارعه الذي هو يسوع، انه عم بفتح بابي، انت اللي عم بتدق بهالصوم نرجع نفتح، وكل واحد له وقته يعني يفتح قلبه. مشان هيك اذا بعمل قراءة بقول في كتير عنا نحن بنغرق بالمظاهر، بنغرق بالاشياء الخارجية بس تيشوفونا الناس. مشان هيك المبدأ المسيحي للثلاث شغلات: الصوم والصلاة والصدقة، إن نعيشهم بالخفاء لكي يرانا الآب السماوي فقط، وهون مناخد أجرنا. بس في ناس لا تيشوفون الناس بعد، وهيدا المنطق بيبعد كليا عن إنجيلنا، بيبعد كليا عن يسوعنا وعن تعاليم كنيستنا الأمينة لنقل هذا الإيمان. أبونا بظل الجائحة، وذكرت أنه نحن من سنة لهلأ صايمين قسرا، يعني قسرا. إنما اليوم طوعا نحن بدنا نفوت بهذا الصيام على طريقتنا وعلى هيك مدى فهمنا ووعينا لهالإيمان.
محرومين نروح على الكنايس، بوابة مسكرة، مش قادرين نشارك جماعة المؤمنين ونكون كلنا صحيح. متضامنين. إنما كمان في ناحية إيجابية تانية، إذا بدنا نفكر قديش نحن ممتحنين وقديش شاطرين ننجح بالامتحان من خلال هذا البعد. أنا بقول لك طبعا الاختبار اللي عم نعيشه قاسي، بس بحب ناسنا ما تاخد قاعدة وعادي إنه خلص بيوتنا بنبقى ببيوتنا. لا لا، بلشنا نفتح تدريجيا وإن شاء الله هيك. بس أنا بقول له لكل شخص قاعد ببيته، قروا المزمور 42 كما يشتاق الأيل ظمئت نفسي إليك. إنه مع داود وكاتب هذا المزمور كيف عاش الشعب حالة المنفى، حالة البعد، حالة الغربة، يصرخ إلى الله من بعيد ويرى أورشليم من بعيد، ولكن غمر ينادي غمرا. إنه أنا مصيبة فوق مصيبة، يعني كورونا، وضع الاقتصادي، انفجار بيروت، مشاكل الناس، مشاكلنا النفسية كتير كتير علينا، كتير هيك بقى عم نصرخ للرب إنه متى آتي وأحضر أمامك. فإذا بس أنا قدام الرب، مشان هيك قدي بطولتنا الروحية أن نحيا هذا الاختبار روحيا ولو من بعيد، ولو عن مسافة، بس هو لأنه في كل مكان. بس ضروري أن نرنم إنه حالة العطش يلي عنا إياها، مش إنه نعيشها ونتعود على هذه الغربة. لا، كما يشتاق الأيل، وأنا مشتاق لك يا رب وبدي أرجع. وهيدا اللي واليوم مناولة الشوق قد ايه اليوم نحن من بعيد كتار مش ما عندهم الإمكانية يكونوا متواجدين. صحيح. ويتناولوا جسد الرب. صحيح. وهالصلاة ما قبل المناولة معبرة جدا كتير. حتى نحن وبقلب الكنيسة بتخلينا نرجع لذواتنا ونفكر أكتر قد ايه أنا متشوق لأخذ هذا الجسد واتحد فيه، ومن مفاعيله اقدر اعطي بحياتي. قد ايه نحن اليوم كمان بنطرح علامات استفهام على علاقتنا بالرب واتحادنا فيه، تنقدر من خلال هالعلاقه نتطهر ونوصل صحيح. معه لمجد القيامه، يعني لان في مسيره طويله عريضه 100%. حتى غبطة أبينا البطرك برسالته يعني بيقول كمان وبيذكرنا يعني بأشياء كنا بنعرفها، إنه صوم هو كان ينعمل بكل الحالات الصعبة. في صوم العادي اللي على مثال صوم يسوع، على مثال اختبار موسى في الصحراء، وشعب الله كيف كان يسير في البرية في الصحراء 40 سنة، ولكن الرب معه. هيك نحن كمان على مثال صوم موسى، على مثال صوم إيليا، على مثال صوم يسوع نصوم. هيدا الصوم العادي. بس كمان بأوقات الحروب والنزاعات كمان الشعب كان يصوم. بأوقات الإنسان يكتشف حاله خاطئ أن يصوم. بأوقات بيقول هذا النوع من الشياطين والشرور ما بتخرج إلا بالصوم والصلاة. فإذا حتى بأوقات الكوارث الطبيعية، بأوقات الكوارث الاجتماعية والضيق، طيب ما نحن قاطعين بكله. هلا الوباء، والوباء كمان، يعني حتى بأزمنة الأوبئة كانت الصلاة والصوم هي السبيل الوحيد للخلاص والنجاة. مشان هيك منقول لكل مؤمنينا قدموا صومكم بهالاتجاه من أجل أن يشفي الرب. بسفر الأخبار، سفر الأخبار رائع جدا، بيقول لما بيحكوا إنه في وباء والدنيا مخربطة وكل شيء مخربط، بيقول إذا صلى شعبي 1، إذا تواضع شعبي 2، وإذا تاب شعبي 3، أعود فأشفيه وأشفي أرضه المريضة. فإذن الرب بده مني انسحاق قلب، بده مني صلاة، بده مني تواضع، بده مني كمان صوم، هون تقشف وإيمتات. يعني قد ايه نحن قادرين بدنا نتوب عن أخطائنا دون أن نربط إنه اللي عم بيصير فينا هو نتيجة خطايانا. نحن خاطئين بس إنه ما في أربط على الإطلاق إنه لأنه عنا هالغربة عن الله فإذا هالكوارث اللي عم تجي. يعني هيدا غضب كتار بيقولوا، هيدا لا غضب مش مزبوط. يعني هيدا غضب من الله، مش مزبوط. ما يسمحوا لنا شوي كمان. أكيد قراءة منقول إنه في شرور، لأنه يمكن نتعامل مع الأرض غلط، الأرض كمان بدها تتنفس، يمكن مليون شغلة، بس ما فينا نقول الشرور، لأنه الوباء شر، الموت شر، المرض شر، ما ممكن يكون مصدره الله أبدا. الله يعلم
بس لا يريد. بيسمح يسمح الرب، يسمح حتى كمان لأنه كل شر موجود بهالدنيا، مثل ما صار مع يوسف بمصر بالعهد القديم. وهيدي السنة ليوسف سنة مكرسة يوسف كمان. بقى كيف طلع من وراء هالشر. يوسف مصر مش مصر. ايه أنا حكيت يوسف القديس يوسف قديس بي العيلة، يوسف أكيد بي هيدي العيلة. السنة لإله. بقى حتى كمان يعني برسالة قداسة البابا فرانسيس انه هيك بيقول اذهبوا الى يوسف، روحوا عند يوسف. بقى هو كمان قدامنا نتجه لشفاعة هالقديس. بس بالعهد القديم كمان يوسف اللي هو على اسمه كمان قدي لما باعوه اخوته للاسماعيليين في شرور، رجع من وراء هذا الاختبار اللي فيه شر الله بيطلع خير. نعم. وانا بقول لكم ورا وباء كورونا في خير كبير. نياله الذي يصبر، نياله الذي يستطيع أن يكون عنده طول الأنات، ويستطيع أن يقرأ ماذا يريد منا الرب في هذه الفترة، ونرجع نطلع بخصوبة مثل الامرأة اللي عم بتولد في وجع عنا. نحن خسرنا، ما في انكر لا أو طولوا بالكم ومعليه، لا نحن خسرت ناس أنا بحبهم، في ناس عندي أحباء لإلي بالمستشفيات، خسرنا أشغالنا، خسرنا كتير إشياء. بس كمان بالمقابل أنا أثق بكلمة الله الذي وأمين على وعوده. بدنا نطلع بخصوبة في ولادات جديدة ستحصل. هيدا اللي بدنا نحن ننطلق ونروح صوبه، لأنه إذا فكرنا بالموت رح نبقى بقعر الجحيم، وفعلا رح نبقى أموات لو ما نحن عنا القيامة وعنا هالرجاء بإلهنا ومخلصنا. ما كنا قادرين نستمر ونكمل. بس منفكر كمان ببقية الناس قديش هن متأملين مترجين وحسب إيمانهم يرزقون. صحيح. قداسة البابا بيحكي برسالته السنة للصوم عن ماء الرجاء. يعني بيذكرنا بقصة المرأة السامرية على البير بيوحنا فصل 4، كيف اجت ويسوع ناطرها على البير، اجت تتعبي جرتها وراسها بالماء وبالجرة وبالبير وكل الشغلات. يسوع حكيها لغتها، وبيطلب يسوع ببين فقير أعطني لأشرب، وبيفوتها من وراء هالكلمة بحوار بيوصلها للإيمان تترك جرتها وتقدر تعتبر أنه هو الماء الحي. هالماء هو الروح القدس يلي بيعزز فينا الرجاء وقوة الرجاء تجاه كل الصعوبات. عندنا صعوبات عم تغمرنا، يعني نحن كتير من كل الميلات محاصرين، نحن أسرى، مخاوف، تعب، قلق، ضيق، نواقص، قد ما بدك تعبانين، تعبنا. بس وين رجينا؟ يسوع معنا. يسوع مش جاي يشيل الاشياء، مع انه قدير على كل شيء. أكيد بدها ترجع تنشيل، ما رح تبقى على طول، لكن الوعد والعهد دايما اللي بيعطي الله أنا معكم. هي كلمة العهد. يعني هيدا الخوف اللي مرات كتير بينتابنا، ونحن كبشر بضعفنا منخاف. كتير عم بيخافوا من المرض، كتير عم بيخافوا من الموت، والموت كتير اليوم عم بدق بواب الكل، وعم بيخطف الناس بطريقة هيك مفاجئة جدا على غفلة، وبيعز عمرهم وبيعز شبابهم. قديش هالخسائر كبيرة، وقديش لا تعوض إذا بدنا نفكر ونقيسها، هي لا تعوض. إنما بيبقى هالرجاء هو السبيل الوحيد والباب المفتوح لنا. هون التحدي بيرجع لكل حدا، وقديش هو من وعيه من نضجه من يقظته الدايمة قادر يعيشها. لأنه بنعرف في ناس أبونا اليوم متأثفة متزمتة زعلانة حزينة عم تكفر بالله لحد الكفر وصلت. صحيح. مصادر ينابيع الرجاء إذا بدنا أنا منين بستقي رجائي؟ أول شيء من كلمة الله، كلمته فيها كل التعزيات، فيها كل أمانة الله بقلب تاريخ الخلاص كله من أول ما بلش الكون لليوم. الله أمين، مشان هيك هيدا اللي بيخليني يكون بارتياح. بعرف إنه قاطع بضيق وبشدة وكل شيء، بس كلمته هي نبع لإلي. تاني شيء أنا بدي يكون علامة رجاء لخي الإنسان، لمن بعطي كلمة تشجيع، كلمة تعزية، لمن كمان بمد إيدي، مش إنه حكي بس. ما أنا بدي بين لخي الإنسان إنه الله معك، الله منه تاركك. للإنسان الفقير، للإنسان ما عنده ياكل،
تم الكنيسة بدها تكون أم لهؤلاء، بدها تكون راعي، بدها تكون حد أبنائها وحد شعبها، وتقدر تبسط يمينها كما بسط يسوع يمينه وبارك 5 خبزات وسمكتين. نحن بدنا أعطوهم أنتم ليأكلوا. هون ساعتها يتعزز الرجاء، يتعزز الرجاء، والرجاء ينبع من صليب يسوع. بعرف من عمق الألم يسوع سينير لنا لأنه القيامة آتية. امين. يعني هيك بدنا نختم نحن وياك بهالرجاء وبهالايمان الثابت اللي ما بيتزعزع، لانه نحن فعلا مخلصين بصليب يسوع المسيح. شكرا ابونا جوزيف سلوم خادم رعايه مرفوقه غدير على حضورك معنا. مثل العاده حديثك العميق مفيد ومشوق جدا. شكرا لكم. انا نتعلم. بالعكس كلنا بنتعلم من بعضنا، وان شاء الله هيك كل واحد منا يردد باعماق، ولو عم نعيش صومنا بخفاء. انا صائم، يعني قدام كل تجربة يقول أنا صائم، قدام كل فتور روحي أنا صائم، يعني حتى نرجع نتغير وننمى ونكمل مسيرتنا للقاء الناهض من الأموات. أمين. أنا بدي أشكرك من جديد وأتمنى لك صوم مبارك. فاصل أحبائنا ومنتابع نحن وياكم.